السلام عليكم ورحمة الله طلابنا الأعزاء طلاب السادس الإعدادي. نبدأ حاليا بالدرس الثاني لصندوق اللي هو غير دوق الواض أحلام المجد، واللي سبق وأن كان هناك فيديو الدروس السابقة حول هذا الدرس اللي هو غير دوق الواض اللي مثل ما نشوف أمامنا. من استدعاء مدير يعني شيف دو سيرفيس روبير كولونا من وصل للنهاية نهاية طريق المترو، وجه له العتب واللوم للأسباب اللي عرفناها، يعني تأخرت من دقائق البيقال وما توقف بهاي المحطة وإلى آخره. وديالوج بي أيضا من يعني هو كان يتمنى وعنده أحلام أو أمنيات بأنه ما يكون مجرد سائق مترو، يعني كان عنده فد أمنيات تخيلات وأحلام يعني معينة إلى آخره. فهنا راح نشوف الفوكابولير المطلوب، يعني مثل ما قلنا احنا عندنا من سينونيم وكونترير والنو. أول شي نبدأ بالسينونيم، هو الفعل ريبروشي والفعل الأساسي اللي استخدم بهذا النص. فيرب ريبريموندي يوبخ، السيدو تونتيدو يجرب، سوبير يعاني أو يحتمل، فيرب سوبورتي، فيرب سوكوربي، مرادف مالت سوبونشي يعني ينحني، قلنا هو ينحني على كتاب التاريخ. se penche sur son livre d'histoire. réussir ينجح، فكانت arriver à يصل إلى. renoncer se résigner à يعني ينقاد إلى، يعني نذكر من قال se résigner à se taire استسلم وانقاد إلى الصمت، انتجت يعني هاي لو التوبيخات. ان ريبروش طبعا هو الاسم مال ريبروشي، ان ريبروش المراد مالته ان ريبريموند ايضا مال الفعل ريبريموندي، فيكون كفعل وكاسماء تكون مرادفة. طيب je ne suis pas pour rien يعني ce n'est pas de ma faute، ليس خطأي أو لست مسؤولا، هاي بالنسبة للمرادفات. طيب يعني تقريبا 8 كلمات أو 8 أفعال مهم. للكونترير المعاكسات أيضا فعل غيوسير فيرب إشوي ينجح ويرسب، الأسماء مالتهن غيوسيت أو لا غيوسيت هم نقدر نقول عن إشك يعني الفشل. طيب آخر شي للنو الأسماء نشوف الفعل غيبروشي إن غيبروش يعني لوم أو عتب، فعل بونير يعاقب، إن بونيسيون أو ان بونيسيون عقوبة، الفعل فيرب إسيي أن إسي محاولة أو تجربة، فيرب تونتي أن تونتاتيف تجربة، يعني هنا تونتي يجرب أن تونتاتيف تجربة زين. فيرب سيفورسي اجتهد، أن إيفور يعني جهد، فيرب ريوسير ينجح، إن ريوسيت نجاح، فيرب إشوي أن إشك. إحنا أخذناها بالمعاكسات يعني ريوسير وإشوي، وهنا أيضا تكون كأسماء لأن هي في أسماء مالتها هنا كمعاكسات، هي الأسماء إن ريوسيت بالنسبة للفعل ريوسير وأن إشك بالنسبة للفعل إشوي. طيب هاي بالنسبة للكونترير السينونيم كونترير والنو. نيجي هسه نشوف الكستيون، الأسئلة المطلوبة عندنا هنا راح نشوف. كستيون نيميرو يعني احنا بديالوج هسه نشوف كي ابل جون دوغومي كونت il arrive au terminus، من نادى استدعى يعني دوغومي من وصل لنهاية الخط. الجواب quand il arrive au terminus de la ligne son chef de service Robert Colonna l'appelle، المدير أو رئيس الخدمة أو مسؤول الخدمة نادى. Question numéro 2. Pourquoi le chef de service appelle-t-il دوغومية؟ يعني ماذا استدعى مسؤول الخدمة أو استدعى دوغومية؟ الجواب il l'appelle pour lui faire des reproches. شوف هذا السؤال مهم يعني دائما يتكرر بالأسئلة الوزارية. إذا استدعاه حتى يوجه له العتب أو التأنيب اللوم. Question numéro 3. Pourquoi Dugommier s'est-il arrêté plus de 8 minutes à Pigalle؟ pourquoi Dugommier s'est-il arrêté plus de 8 minutes à Pigalle؟ ليش توقف أكثر من 8 دقائق في بيغال؟ طبعا هي بيغال شنو محطة ستاسيون يعني إنقاذ محطة اسمها بيغال. فالجواب هنا شوف فعل هو s'arrêter مستخدم بالماضي، il s'est arrêté شوف plus de 8 minutes à بيغال أكثر من 8 دقائق في بيغال.
من يبدي الجواب باسكو لأنه quelqu'un a tiré le signal d'alarme أحد ما استلى أو سحب يعني صافرة الإنذار أو إشارة الإنذار يعني يقول له أوقف يعني معناته. Pourquoi de Gaumier ne s'est-il pas arrêté à Philippe Auguste؟ لماذا de Gaumier لم يتوقف في محطة فيليب أوغست؟ طبعا فيليب أوغست هي اسم محطة. شلون قال هيجي؟ فالجواب راح يكون il ne s'est pas arrêté pour rattraper son retard لأجل أن يعوض التأخير مالته et il n'y avait personne sur le quai ولم يكن هناك أحد ما على الكي. الكي هو الرصيف الميناء يعني الرصيف اللي يصعدون من المسافر المترو. فهو راد يعوض راد يفرق هنا 8 دقائق خسرها وعندهم توقيتات معينة فمن هذا الوقت خسارة ما لقى أحد على المحط الرصيف الانتظار للمترو فلم يتوقف لكي يعوض تأخيره ولهذا السبب يعني لعدم وجود شخص على هذا الرصيف. طيب question numéro 5 Qu'est-ce que Colonna va faire si John de Gaumier n'observe pas le règlement؟ يعني ما الذي سيقوم به كولونا اللي هو من هو كولونا اللي هو روبرت كولونا لو شيف دو سيرفيس. شو راح يسوي إذا de Gaumier لم يتبع التعليمات؟ Si Jean de Gaumier n'observe pas le règlement, le chef va lui mettre à la retraite anticipée. إذا راح يحيله على تقاعد مبكر. يعني يطلع على التقاعد بشكل يعني مثل العقوبة يعني عندهم. طيب question numéro 6 Pourquoi Jean de Gaumier renonce-t-il à continuer la discussion؟ يعني ليش de Gaumier ماذا تخلى أو تنازل أو استسلم إلى يعني الاستمرار يعني بالنقاش تخلى عن النقاش يعني. Il renonce à continuer la discussion parce qu'il y a 20 ans qu'il subit les réprimandes du colonel. Et depuis longtemps il s'est résigné à cela. يعني لأنه منذ 20 عام وهو يعاني من تأنيب أو توبيخ كورونا. منذ وقت طويل استسلم إلى الصمت يعني يقول السكوت وعدم النقاش. طيب كستيون نمبر 6 انتهى بالنسبة لنا الحوار يعني انتهى الحوار الأسئلة المطلوبة عندنا تقريبا 6 أسئلة. بالنسبة للحوار نشوف Quand Jean de Gaumier commence-t-il à rêver؟ متى بدأ يعني أمنياته أحلامه؟ جواب il commence à rêver en traversant la station Élysée. طبعا هذا أيضا السؤال مهم يعني مثل قالك عندنا من قلنا ليش استدعى حتى يوجه له اللوم والتوبيخ. يعني دائما بالوزاريات دائما نشوف هذا السؤال في أغلب الأحيان يتكرر. فنقول هنا متى de Gaumier بدأ بأن يحلم يعني أو أمنياته il commence à rêver en traversant la station Élysée باجتيازه محطة أليزيا. اجتياز مثل ما نعرف جيرونتيف. طيب numéro 2 quand أو comment Jean de Gaumier ne serait-il pas un simple conducteur de métro؟ يعني كيف يمكن له أن يكون يعني يعني أن ما يكون مجرد سائق مترو يعني بسيط. شلون؟ si par un coup de baguette magique يعني لو بضربة عصا سحرية il pouvait vivre dans un autre siècle يعني لو يعيش في عهد آخر أو قرن آخر il ne serait pas un simple conducteur de métro. يعني كان ما صار مجرد سائق مترو بسيط لكان غير ما هو عليه الآن مجرد سائق مترو بسيط. ونعرف هنا هاي السي احنا درسناها بحالاتها بالموضوع الكونديشنال صيغة الحاضر الشرطي وصيغة الكونديشنال بريزون كونديشنال باسي الماضي الشرطي أخذنا من يعني فعل الشرط يكون بالإمبارفي صيغة الإمبارفي جواب الشرط يكون بالكونديشنال بريزون يعني أو ما يسمى بالفوتير دون لو باسي مستقبل بالماضي. يعني لو يعني بعض لو يعني كنت أستطيع أن أعيش بعصر آخر لا ما كنت ما أكون مجرد سائق مترو بسيط. يعني هاي أمنية.
Si Jean de Gommier, question numéro 3. Si Jean de Gommier pouvait être transporté dans le temps, que ferait-il؟ يعني لو كان يستطيع أن ينتقل بالزمن transporté dans le temps، ما الذي سيقوم به؟ ما الذي سيفعله؟ S'il pouvait être transporté dans le temps، لو كان يستطيع أن يعني ينتقل بالزمن، il choisirait d'être Jules César et tous les peuples de la terre se courberaient devant lui. يعني لو كان يستطيع أن ينتقل بالزمن، طبعا هاي نفس حالة السي اللي درسناها قبل يعني سابقا. بالسؤال السابق أيضا نوه عليها بالإمبارفي، هنا الفعل بوفوار، فجواب الشرط يكون كونديشنال بريزون، الحاضر الشرطي. لو كنت أستطيع أن أنتقل بالزمن لكنت اخترت أن أكون يوليوس قيصر إمبراطور روماني، et tous les peuples de la terre، كل شعوب الأرض، سكور بغيرهم تنحني أمامه. هذا في كيستيون نيميرو 3. طبعا إلى هنا يعني ينتهي الدرس الثاني اللي هو ديالوج A وديالوج B مثل ما نشوف أمامنا. إن شاء الله يكون الدرس مفهوم واضح ومفيد إن شاء الله أعزائي الطلاب. مثل ما قلنا لازم نحفظ هاي المعاني الفوكابولير من سينونيم وكونترير وأسماء أيضا نوع، والأسئلة أيضا هي الأسئلة الرئيسية المطلوبة. إن شاء الله يكون وفينا بهذا الدرس، والسلام عليكم.